احنا 8 ونتمنى يعني هالمصلحة ما تنقرض. يعني نتمنى من الكل يعلم اولاده، لانه يعني اذا لا سمح الله صار اي شيء، ما هي المصلحة ما عاد حدا يشتغل فيها، واحنا الوحيدين اللي بهلون بسوريا كلها بنشتغل فيها.